السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المشاهدين كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. جيتكم فيديو جديد ونهار جديد، والفيديو ديال اليوم حيت سخن الحال والسخونيه كاينه وفصل الصيف داخل ان شاء الله. ايوا غندير لكم ال glace، نشارك معكم ال glace. بغيت نديرو للدراري بغاوه فهاد السخونيه، وقلت علاش ما نشاركو معكم تستافدوا من الطريقة اللي كديروا. راه كديروا اللي ما كديروش تستافد. هادشي اللي كاين، انا اي حاجة كنشاركها معكم. كنتمنى يعجبكم ال glace ديال اليوم، وإلا عجبكم خليوها ليا في التعاليق ونزيدكم. كاين ان شاء الله ما يدار في هادشي اللي كاين. غندوزو للمقادير اللي غنحتاج في هاد ال glace. اللي غنحتاج في هاد ال glace غادي نحتاج يطرو ديال الحليب، ويمكن ديروا 2 يطرو، 2 يطرو ونص، ديروا نص يطرو على حساب الاشخاص اللي عندكم وشحال ما بغيتو ديروا. انا عندي يطرو ديال الحليب كافيني، 3 المعالق ديال السنيده. اللي ما عندوش مع الحلاوة يدير غير معلقه جوج، كيبقى لكم الاختيار. ال sachet ديال ال flan غير نكه بها وصافي. 2 معالق ديال الزبيب، 2 ديال الياغورت، وعندي النشا واحد 2 معالق عامرين ديال النشا باش بهم غادي تختار ليا الحليب ديالي. بسم الله وتوكلنا على الله. وعندي هنايا هاد الباطه هي فاش غادي ندير. الا عندكم شي منخور ولا سميتو ديروه، كيبقى لكم الاختيار. انا عندي هاد السوبيره هادي، هاد الباطه هادي استعماليه، درت ليها السلوفان باش منين نبغي نحيد ال glace ديالي ما يخسر لياش، يتحيد بسهولة ما يلصق لياش في الباطه. بسم الله توكلنا على الله. نخوي الحليب ديالي هنا. دابا جاية غير الصيف وجاي غير وقت la glace، وقت الطرطات اللي باردين، غير المبردات. بسم الله. 2 معالق ديال النشا، معلقه ديال الطعام ها هي كبيرة ماشي صغيرة، غتعنبي. وعندي هاد النكهة ديال ال flan، flan caramel، حيت اصلا عندي الياغورت ديال الكراميل. عندي السنيده كما قلت لكم 3 المعالق كبار. انا عندي مع الحلاوة، اللي ما كيبغيش الحلاوة يدير معلقه وحده فقط. وعندي الزبيب، اللي ما عندوش مع الزبيب ديروا داك الشكلاط حبيبات، ولا ديروا داك vermicelle ديال الشكلاط. كيبقى لكم الاختيار، ديروا تخلطوا الكركاع، تخلطوا كاوكاو، اي حاجة بغيتوها راه كديروها، pistache، المهم اي حاجة. غادي نضيف هاد 2 كويسات ديال الياغورت ديال الكراميل كما كتشوفوا. اذا ما بغيتوش ديروا هاد الياغورت كديروا غير الحليب مع النشا صافي. اي حاجة كتقضيو بها، راه ما تكلفوش على راسكم، اي حاجة تقضيو بها وديروا ال glace ديالكم. واخا ديروا غير الحليب والنشا والسنيده صافي. دابا غادي نمشي للبوطه، غادي نحرك هاد النشا مزيان، حيت مع والحليب ما ذكرت لكمش هاد القضية، يكون عندكم في الثلاجة يكون بارد باش كيصدق، ما يكونش بدرجة الحرارة ديال الكوزينة، ولا يكون بارد في الثلاجة. حيت الحليب الا بغيتو تطلعوا به الكريمة ولا la glace ولا اي حاجة يكون بارد. بهذا الشكل. دابا عندكم 2 حوايج ديروهم، اما ديروه فوق البوطه ويسخن وعاد تخويوه في هاد الباطه، ولا تطلعوه بالخلاط الكهربائي، تبقاو تضربوا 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 حتى كيطلع. 2 حوايج عندكم. دابا غادي نمشي للبوطه صافي. هكا غادي تبقاو تستمروا في التحريك هكا، ما تحيدوش يديكم، حيت الا حيدنا يدينا من هاد الكاسرونه غادي يلصق داك النشا لتحت، وحنا ما بغيناش هكاك. الا لصق داك النشا في القاع ديال الكاسرونه والو، غادي نستمر بحال هاد الشكل حتى غادي يعطي على سميتو على الفيضان هكا، حتى يبغي يفيض زعما، تيسخن الحليب مزيان ويبغي يفيض. وديك الساعات غادي نحيدو من فوق البوطه، نمشي مباشرة نشارك معكم الخويف داك الباطه ان شاء الله. صافي بحال هكا ملي كتشوفوه طلع بحال هكا بغا يفيض، انا راه فاض ليا شوية. صافي كتحيدوه. الصلاة على النبي. صافي دابا هذاك النقيطات اللي شفتو كحلين راه غير ديال الزبيب. صافي دابا غادي نخوه هنا. بسم الله، توكلنا على الله. داك الزبيب بقى تحت، خصني نجربو هادي باش انا بغيتو يجيني في هاد الكلاص هاد الزبيب، باش ملي نقطع نلقاه تما مزوق ليا الكلاص ديالي. الصلاة على النبي باش ما تكبش. دابا من حدو سخون هكا غادي ندير عليه السلوفان. صافي دابا غير كنشتت داك الزبيب باش ما يبقى لياش في بلاصة وحده. صافي هادشي اللي شاط غنشوف عاوتاني شي منخر صغير ونديرو فيه، واخا يكون كبير المهم نديروه فشي حاجة حتى هو ونجمدوه. صافي غادي نغطيه هكا بهذا الشكل ونحطوه في الفريغو مقاد 5 السوايع عنده في الفريغو ان شاء الله، وغادي يجمد. ونتلاقى معكم ان شاء الله في التزيين وتشوفوه كي جا باش تجربوه ان شاء الله. صافي كما كتشوفوا المشاهدين انا درت ال glace ديالي في الفريغو، ديروه حتى 5 السوايع 6 السوايع، ولا ديروه في الليل وخليوه حتى الصباح اللي بغيتو. المهم راه جماد. دابا غادي نحل معكم تشوفوا هانتوما علاش كندير ليه هاد السلوفان، باش كيجيني ساهل دغيا كيتحيد بهذا الشكل. دابا غادي نقلبو هنا. بسم الله، غادي تقلب بسهولة. داك الزبيب اللي درت يمكن ديروا الشوكولاط، ديروا اي حاجة. دابا غادي نزينو. درت هنا دانيط ديال الشوكولاط، ولا بغيتو تذوبوا الشوكولاط ولا اللي بغيتو ديروا وتزوقوا به. غادي نزوق به. وعندي هنايا شوية كاوكاو كان عندي هنايا هرمشتو، ولا ديروا اللوز effilé ولا كاوكاو effilé اللي بغيتو، كيبقى لكم داكشي كيبقى لكم نتوما الاختيار. دابا غادي ندير واحد تقريبا هنايا. بسم الله، غادي نزيكزاكي هكا نزوقو صافي. هذا راه قاصح شوية، والشوكولاط غير كيتحط على هاد ال glace هكا حيت جامد كيجمد، ولكن هذا راه دانيط اللي درت انا ديال الشوكولاط. الصلاة على النبي. وغنجيب هاد الكاوكاو اللي هرمشت ندير ليه هكا. الوليدات كيبغيو بحال هادشي هذا، بغيتو تكثروه بغيتو غير شوية اللي بغيتو. الصلاة على النبي. هانتوما كي كيجي، هانتوما مع دابا يا بارد، هانتوما بدا كيذوب، كيجي غزال غزال مع الحرارة وداكشي. غادي نجيب الموس نقطع معكم واحد الطريف تشوفوا باش تشوفوه كيفاش كيجي. دابا غادي نقطع معكم تشوفوا هذا الخير كي جا. بسم الله، توكلنا على الله. ملي تكونوا تقطعوا تحاولوا غير بشوية. ما جبتش هذيك باش كنهز، ولكن معليش نهزو اختي بيدينا، راه كنخدموا بيدينا. ها انتم كيجي من الداخل glace للوليدات، حسن ما تشريه من الزنقة، اقتصادي. يطرا ديال الحليب وسنيده، وهانتي دايرة ال glace لوليداتك صافي يتبردوا. كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم وينال الاعجاب ديالكم ان شاء الله، وتجربوه وديروه وتردوا عليا الخبر، كيجي رائع خصوصا مع السخونيه. نبقى ليا عين وداكم، السلام عليكم، الى فيديو جديد ان شاء الله. ما تنساونيش من ال like.